السلام عليكم البنات ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم ماسك البرتقال. هذا الماسك يا البنات غني بالفيتامين سي، يوحد لون البشرة ويساعد على تبييض الوجه. والفيتامين سي اصلا معروف عليه فيتامين ينشط الدورة الدموية ويحفز الكولاجين في الوجه، يحفز انتاج الكولاجين في الوجه اللي يساعد على تبييض الوجه ويعطي نضارة للبشرة. هذا الماسك يهنيك من جميع les masques الاخرين، اذا وبتي عليه غادي يولي اللون تاع الوجه تاعك صافي ومنور. كيفاش نستعملوا هذا الماسك يا البنات؟ اولا نجيبوا البرتقال نقشروه ونديروه في كسرونه يطيب. نقوا البرتقال ونديروه في كسرونه كيما هكذا، نغلو البرتقال، غادي نتحصلوا على هذا الماء. ماء برتقالي. هذا الماء راه غني بالفيتامين سي. الماء اللي نتحصلوا عليه نقسموه على اثنين، نص نخلوه في كسرونه كيما هكذا، والنص نديروه في قرعه هكا بخاخه ولا، ونولو نديروه لوجهنا، toner للوجه نديروه في الليل. وهذا النص اللي نديروه في الكسرونه نضيفوا له ملعقة مايزينا ونديروه على نار هادية ونخلوه يطيب. نتحصلوا على هذا، تحصلوا على هذا الماسك هذا. خلوه يبرد مليح، انا راه مازال سخون، نخلوه يبرد مليح نديروه هكذا على الوجه، ندهنوا به الوجه هكذا ونخلوه حتى ينشف مدة 20 دقيقة. ندهنوا به كامل الوجه ونخلوه حتى ينشف مدة 20 دقيقة. بعد ما تفوت 20 دقيقة نغسلوا وجوهنا، ومن بعد نجيبوا هذا الماء اللي خليناه نديروه في بخاخة ولا هكذا عادي ونشمخو به الوجه ونخلوه حتى ينشف فيه. ان شاء الله تكون الوصفة نالت اعجابكم، وما تنسيوش اللي مازال ما اشتركتش في قناتي ما تنساش تشترك في قناتي فضلا وليس امرا، يعني هذا اذا عجبك الفيديو، واللي ما عجبهاش الفيديو ما بغاتش تشترك ثاني مرحبا بها.